السلام عليكم. alors احنا في البارتي الثالثة في الشابيتر ستاتستيك باش نشوف فيها لو نياج دو بوان. هي عبارة على ريبريزونطاسيون جرافيك دو لا سيري ستاتستيك دوبل. باهي فما دي زيكزارسيس الدوني نتاعهم يكون كيما هكا سو فورم دان تابلو فيه دي فالور، وفما دي زيكزارسيس يكون الدوني نتاعو سو فورم دان نياج اون ريبريزونطاسيون جرافيك دو لا سيري. هما على كل حال معروفين. النياج شنو فيه دي بوان، لي بوانات هما هذم 4 3,6 6 3,75 9 3,80. بقى احنا عادة في الكور بنصوروا النقطة بوان. بون بالنسبة للنياج دو بوان فعاد نحطوا بوان نحطوا ايتوال نجمة نجوم نياج دو بوان. دونك اسمه يدل عليه. بيان سور اهم بوان باش نحطوه في التابلو هو البوان مويان بونديري جران جي، اللي بيان سور تتذكروا كيفاش طلعناه. هو رجعت للكالكولاتريس اللي التابلو نتاعنا مصبوب في وسطها بيان سور. الو باش ندخل منيو ستاتيستيك، دونك ننزل على شيفت 1 خاطر مكتوبة ستات فوقها هونية. دونك شيفت 1 دخلت المنيو 4 هما لي فاريابل بيان سور، دونك 4 فوالا. الوغ هوني الاكس بار والايكغيك بار، دونك نجم نخرجوه وننزل على 2 تعطيني الاكس بار. ما تنساش باش تحط ايكال دونك 13 فوالا. دونك هنا نقيدها فوالا 13. بالنسبة للايكغيك بار نفس الحكاية، باش نعاود من جديد دونك شيفت 1 4 ايكغيك بار. بون ايكغيك بار هي 5 فوالا. دونك نقولوا ايكال خاطر باقي مقيد لي 13 هو نتاع القديمة. الوغ 3,97 دونك 3,97 فوالا. البوان هذا باش نصوروه في السيري نتاعنا بيان سور، سي ان بوان تري امبورطون. باهي الوغ بور فار لا ريبريزونطاسيون غرافيك يلزمني ايشيل. دونك نشوف لي فالور دو غران اكس نلقاهم يتراوحوا من 4 حتى ل 22. دونك هنا نجم نقول مثلا ناخذ مربع هو دو جور. دونك المربع هي دو جور، انا حطيت هنا ليشيل نتاعي المربع دو جور. دونك هنا بالنسبه لي دو جور يمثلوا بيان سور، ولا ان كارو يمثل دو جور. باهي زاد فما حاجه اخرى لازمك تعرفها، بيسكو انا نبدا من الاربعه لي فالور نتاعي. دونك علاش نبدا من الزيرو؟ من الزيرو 4 هذاك اسباس كاسبي ضايع ما عنده حتى قيمه. ساعات انت السيري نتاعك تبدا من 100، دونك من الزيرو حتى ل 100 هذاك الكل كان اسباس ضايع ما عنده حتى قيمه. دونك هنا تنجم الزيرو تحسبها اي فالور تحب عليها. دونك هنا الزيرو حسبتها دو باش ننطلق معناها من دو. دونك هاونا شنو دو من بعد 4 ومن بعد 6 ومن بعد 8 حتى نوصل لل 22 بيان سور. توا هنا باش ناخذ بيان سور ستيلو وباش نحط لي فالور هذوما دو اكس الكل في الروبير نتاعي. دونك اول فالور هي 4، دونك هاني حطيتها. ومن بعد فما 6 هاني حطيتها. بعد السي جينا 9 اللي هي شطر بين 8 و 10، دونك هذيك 9. باهي عندنا ال 14 بيان سور، دونك موجودة ال 14. دونك بعد ال 9 14. ال 14 من بعد 17. 17 هي بيان سور بين 16 و 18 الوسط فوالا. دونك هذيك 17. 19 بين 18 و 20 بيان سور الوسط، دونك هذيك 19. ومن بعد جينا ال 22. دونك هذوكم لي فالور دو غران اكس. لو غران ايكغيك تو لو غران ايكغيك لي فالور نتاعي يتراوحوا بين 3,6 و 4,5. دونك هنا نجم ناخذ مربع هو عبارة على 0.2 كيلوغرام. دونك هنا وزاد كيف نبدا من 3,4. دونك هذا 3,6 3,8 3, بيان سور هنا تولينا 4 بيان سور. ومن بعد تالي 4,2 4,4 حتى توصل 4,6. باهي اول فالور هي 3,6 هاني حطيتها. بعد تاني عندي 3,75. دونك 3,7 هي الوسط ونزيد ناخذ الوسط يعني 3 كار فوالا هاني حطيتها. ومن بعد تالي 3,80 موجودة. باهي 3,9 3,9 هي شطر بين 3.8 و 4 فوالا هاني حطيتها. 4 فوالا موجودة. باهي بعد 4 4,25. الو هذيك 4,20 4,25. دونك عندك ديجا هنا 4,30 شطرها يعني الربع معناها. دونك 4,25 وبعد 4,5 الوسط بالضبط. فوالا هذيك 4,5 الوسط نتاع هذا مكسكوز. فوالا دونك هذيك 4,5 فوالا. دونك بالنسبه لي تو باش نحط لي بوانات الكل كاي بيان سور الفالور الاولى مع الفالور الاولى، الفالور الثانيه مع الفالور الثانيه، وفوق نحط نكته نحط نجمه. هيك الحكايه كلها. دونك هذه هي لا بروميير ايتوال. الو الفالور الثانيه تجي مع هذا، هذه الايتوال الثانيه. الو الثالثه تجي مع هذا فوالا. الفالور الرابعه هي بعيده شويه تجي هنا فوالا. الفالور الخامسه تجي هنا قابلة هونية. الفالور نمرو 6 بتجينا هنا
والفالور الاخرانيه بيان سور هي هذه في الوسط تجي بيان سور، هذه الفالور الاخرانيه. باهي توا مازال كان باش نزيد لو بوان موان بونديري هذا غران جي ونصورو بلون مخالف بيان سور ونكتب عليه غران جي بيان سور. دونك هذايا 13 شطر بين 12 و 14، دونك هذه 13 و ابوبري 4 3.97 يعني ابوبري 4 تحت 4 بشويه. هذاك لو بوان موان بونديري. باهي توا باش نجاوبو على السؤال الثاني، شفتوا هنا نجوم، دونك هذاك نواج دو بوان. السؤال الثاني شنو فيه؟ فيه ياتي اون فورت كورلاسيون انتر اكس اي يغريك. شنو معناها فورت كورلاسيون؟ احنا لو نعملو في الريبريزونطاسيون جرافيك نحب نشوف فماشي علاقه تربط اكس بايغريك، وبالتالي كي نحب نشوف مثلا ابوبري زعما في لو جور نيميرو 30 شي نجم يكون الوزن نتاعو، دونك هذا نستعملوها راهو العلاقه دي ونستغلوها، على خاطر نقولوا ما فماش علاش باش تتغير اذا كان فما علاقه واضحه بين اكس وايغريك. بون العلاقه هي الرولاسيون هذه بين اكس وايغريك عاده نلوجوا على دروات. وقتاش تبدا موجوده دروات تربط اكس بايغريك؟ وقت اللي يبدا النياج دو بوان تاعنا عنده فورم الونجي مطط. هنا معناها هذا تعملوه انتم في الشيمي ولا في الفيزيك، معناها تحاولوا تتعداو من الماكسيموم دو بوان، هذيك الدروات لوجوا عليها ولازم تتعدى من جي لو بوان مويان بونديري بيان سور. الو هنا في السؤال الثاني مالا اش باش نقولوا له هنا في السؤال الثاني؟ باش نقولوا بيان سور الريبونس نتاعنا وي، خاطر راكم تشوفوا فيه النواج نتاعنا بريسك دروات، اغلب البوانات يتعداو من دروات تتعدى من جي، دونك هنا باش نقولوا له وي فورت كوريلاسيون corrélation entre X et Y. علاش؟ car le nuage a une forme allongée. تطليع الدروات هذه بيان سور عندنا دو ميثود باش نشوفوهم. لي دو ميثود هذوما اللي عندنا هما لا ميثود دو موندر كاري يعني تسميهم دي دروات دو ريغريسيون، هما دو دروات، والميثود دو ماير تسمى لا دروات دو ماير، هذوما باش نشوفوهم بيان سور في فيديو قادم. وتطليع لي دروات هذوما نسميو اجوستمون افين. دونك لاجوستمون افين هو بيان سور اي ميثود تمكننا باش نطلعوا الدروات اللي تربط بين اكس وبين ايغريك. الى اللقاء دونك في الفيديوهات القادمه. السلام عليكم.